بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في هذه الحلقة سأتحدث عن Car Speed Detection، أي قياس سرعة السيارات من خلال كاميرات المراقبة المثبتة على أبراج المراقبة للحركة المرورية في الشوارع والطرقات. لدي هنا على سبيل المثال مجموعة ملفات، ملف traffic.mp4 وهذا الملف لحركة المرور داخل أحد الشوارع الرئيسية، وكذلك ملف car.mp4 وكذلك ملف file.xml. هذا الملف يحتوي على مجموعة خوارزميات. هذه الخوارزميات من شأنها تحدد السيارات التي توجد داخل الصور وداخل الفيديوهات. أحدد هذه الملفات Select All واختار هنا Right Click Copy، وبعدها نتجه للبروجكت تاب تبويب المشروع ورايت كليك واختار Paste. اوكي. بعدها افتح مستعرض جوجل واكتب هنا Visual Studio واختار من هنا داونلود. اختار هنا Free Download. هنا بينزل الفيجوال ستوديو انستولر. اضغط ران. يس. اختار كونتينيو. وبعدين اختار individual components وبعدها اختار compiler. compilers build tools and runtimes، ومن خلالها اختار C++ make tools for Windows. هنا بيديني ال individual components قائمة بها، واهم حاجة عندي C++ make tools for Windows. طبعا هنا بيحتاج total space required 4 جيجا بايت. اضغط انستول وانفذ باقي الخطوات وانتظر الى حين تثبيت هذه الاداة المهمة جدا اللي من خلالها بستخدم مكتبة دي لايبراري داخل البايثون. انتظر الى حين تثبيت هذه الاداة. بعد تثبيت هذه الاداة بأتجه الى البايثون تشارم اديتور، وهنا بضغط على التيرمينال واعمل تثبيت للمكتبات التالية. فبكتب هنا pip install open cv-python ومكتبة cmake ومكتبة d library، واضغط مفتاح الادخال انتر وانتظر الى حين تثبيت الثلاث مكتبات. أعطاني هنا رسالة بأن الأوبن سي في بايثون requirement already satisfied، أي أن تثبتها قبل ذلك، وكذلك مكتبة السي ماك ومكتبة الدي لايبراري وكذلك مكتبة نمباي. بكده يكون المكتبات هنا ريدي أستخدمهم داخل محرر الأكواد. ببدأ هنا في كتابة الأكواد. بكتب هنا import cv2 وimport d library وimport time وimport math. بعدها أكون هنا متغير create cascade، ومن مكتبة cv2 أستخدم هنا cascade classifier وأستخدم الملف file.xml، وهذا الملف كما سبق وأن ذكرت أنه الملف المسؤول عن تحديد السيارات أو الأوبجكت الكائنات الخاصة بالسيارات من الصور والفيديوهات. أنشئ متغير اسمه فيديو. من ال CV2 استدعي هنا ميثود الفيديو كابتشر للسيارات التي توجد داخل traffic.mp4. لو حضرتك عايز تلتقط من الكاميرا مباشرة تحذف اسم الملف وبتضع 0، و0 هنا مقصود به بالكاميرا رقم 1. أما لو حبيت تلتقط الكاميرا رقم 2 فبتكتب بدلا من 0 1 وهكذا. لكن أنا هنا سأستخدم هذا الملف الخاص بصورة مرور السيارات داخل الشارع كبديل عن الكاميرا. بعدها هنا بحدد متغير الويدث عرض ب 1280 والهايت هنا 720
اعرف داله استيميت سبيد، وبستخدم هنا البارامتر لوكيشن 1 ولوكيشن 2، وهنعرف دلوقتي اللوكيشن 1 وابعاده واللوكيشن 2 وابعادها. بعدها هنا بأنشئ متغير distance pixels يعني الابعاد بالبكسل، وهنا بستخدم داله السكوير روت الجذر التربيعي من المكتبه ماس لحساب الفرق بين نقطتين، لحساب المسافه او طول المسافه بين نقطتين من المسافه x1 الى x2 ومن y1 الى y2، اي الجذر التربيعي لحاصل مجموع مربعي الفرق بين الاحداثي x والاحداثي y. بعدها هنا بحدد هنا كمتغير بيكسلز بير متر، يعني عدد البكسلات لكل متر، وعدد البكسلات لكل متر انا حددتها هنا ب 9.25. طبعا ممكن تسألني حضرتك جبت الرقم ده منين وازاي؟ ده معناه عدد البكسلات لكل متر على الصورة او على الفريم. طب نحصل عليها ازاي؟ هوريك طريقة سريعة، وممكن هذا الرقم بتغيره. طبعا هنا بيختلف على حسب بعد الكاميرا وابعاد الشارع وابعاد كل متر على الصورة، فممكن يكون اكبر او اصغر على حسب ما بتحدد. طيب ممكن احدده ازاي؟ ساعة حضرتك بفتح هنا ملف الفيديو، ووقف الفيديو، وبعدين هنا اضغط برنت سكرين، كده اخدت صورة للشارع. بعدها اغلق ملف الفيديو وافتح مثلا برنامج زي الرسام او الفوتوشوب، واضغط هنا اديت واستخدم بيست يقوم بلصق السكرين شوت داخل برنامج الفوتوشوب. اجد هنا اداة هنا الاي دروبر، بضغط كليك يمين واستخدم رولر تول يعني اداة المسطرة، وطبعا هنا بجد المنطقة دي طولها 3 متر، الحارة دي 3 متر ودي 3 متر 3 متر 3 متر، يعني انا هاخد منطقة وليكن طولها على سبيل المثال 3 متر وابدأ اقيسها هنا. طبعا هنا القياس تقريبي 3 متر، يعني هنا بيديني 43 مكسل و47 من 100. 3 متر هنا مقياس الرسم لهم على الصورة عندي 43 47، احسبهم بكتب هنا 43.47 هقسمهم على 3 متر في الشارع يساوي يديني هنا 14.49 من 100. اذا هنا كل متر في هذا الشارع يمثل 14.49 من 100. ممكن هذا الرقم يزيد يقل على حسب ابعاد الصورة عندك وهتقيسها. طبعا لو كان الشارع قريب من الصورة او الكاميرا اقرب فبيديني هنا ابعاد تانية غير اللي انا ذكرتها. طبعا انا اخدت هنا نغلق الكالكوليتور ونغلق الفوتوشوب ونعود مرة اخرى لبرنامج البايثون تشارم اديتور. طبعا الرقم ده حددته هنا في المتوسط 9.25%. ممكن اخد الرقم اللي ظهر لي من شوية، وممكن الرقم ده يزيد يقل على حسب البيكسلز بير متر. بعدها هنا بحسب الديستنس بالمترز، الابعاد بالمتر، والابعاد بالمتر هتحسب كالاتي: باخد الديستنس بالبيكسلز يعني الابعاد بالبيكسلز الموجوده بين اللوكيشن 1 واللوكيشن 2 على حسب الاحداثيات اكس وواي، وبقسمها على البكسلات بير متر يعني عدد البكسلات لكل متر، بيديني هنا البعد بالمتر. بعدها بحدد الاف بي اس. الاف بي اس تعني الفريم بير سكند يعني عدد الفريمات لكل ثانية. طب كيف احصل على الفريمات لكل ثانية؟ سأوضح لحضرتك كيف احصل على الفريمات لكل ثانية. عندي هنا مثلا ملف كار MP4، فاحاول افتح الملف ده من داخل مستعرض صور، فبستخدم هنا فوتو، واجد هنا 3 نقاط، واستخدم هنا فايل انفورميشن، الاقي هنا 30 فريم بير سكند يعني 30 فريم في الثانية. ده بالنسبة لهذا الملف. ممكن الفريمات تختلف من ملف لآخر على حسب التكنولوجيا المستخدمة في التصوير. بعدها برجع تاني، ده عدد الفريمات كل ثانية بالنسبة للفيديو. بحدد هنا السبيد،
السبيد بتحدد كالاتي: ان انا بضرب الدي مترز يعني الديستنس بالمتر، يعني المسافه بالامتار، في الفريم بير سكند، في عدد الفريمات في الثانيه، في 8. وليه اخترت 8؟ طبعا 8 دي تقريبيه، ان انا بحصل عليها كيف؟ بقيس سرعه عربيه على الواقع في الشارع وبقسمها على المسافه بالامتار مضروبه في الاف بي اس، يعني بقسمها على دول، بيديني رقم ممكن يكون 8، اقل من 8، اكتر من 8، على حسب سرعه السياره الحقيقيه. تاني، انا بقيس سرعه سياره موجوده في الشارع في الحقيقه وبقسمها على دي مترز والاف بي اس، يعني بقسمها على المسافه بالامتار مضروبه في الفريمات بير سكند، بيديني رقم. هذا الرقم بجيبه واحطه هنا. ده بالنسبة ل 8. ممكن يكون أقل، في ناس بتستخدم 1.6، في ناس بتستخدم 3، في ناس بتستخدم 4، على حسب. بس بقول لحضرتك لكي تحصل على سرعة واقعية يجب أن تحصل على سرعة سيارة حقيقية في الشارع وبتقسمها على المسافة بالأمتار مضروبة في الفريم بير سكند. بعد كده ريتيرن سبيد، هنا بدي أمر للدالة تعود لي بالقيمة سبيد، يعني قيمة السرعة. عرف دالة أخرى، الدالة الرئيسية تراك مالتيبل اوبجكتس، يعني تحديد كائنات على الفريم او الصورة. هنا انشئ متغير ريكتانجلر كلر 1، هنا لونه يكون احمر هنا لان انا بستخدم البي جي ار. وهنا ريكتانجل كلر 2 بحدد قيمته، هنا لونه هنا طبعا جرين اخضر. هنا فريم كاونتر، انشئ متغير خاص بعداد الفريمات. هنا انشئ ايضا كارنت اي كار اي دي، متغير خاص برقم السيارة. وهنا بحدد مبدئيا انشالايز للفريم بير سكند بزيرو. بعد كده بانشئ متغير هنا كار تراكر كتابل كمجموعه، وايضا انشئ كار لوكيشن ايضا كتابل كمجموعه، والكار لوكيشن 2 ايضا كتابل مجموعه ايضا. وبعدين هنا بحدد متغير السبيد، ان انا بضرب نون لا شيء في 1000، وبالتالي السرعه هنا تكون لا شيء. هنا while true انشئ حلقة لوبينج تكرارية متصلة باستخدام while true، وبحدد هنا في المتغير الستارت تايم بيساوي تايم دوت تايم. هنا بيلتقط الوقت في البداية، في بداية عملية التراكنج. بعد كده بستخدم الفيديو اللي انا سبق التقطته في السطر رقم 6، وبحدد منه متغيرين: المتغير الاول وهو قيمته اما ترو اما فولس وهو المتغير ار سي، والمتغير الاخر ايمج وهو بيلتقط الصوره الموجوده داخل الفيديو. بعدها هنا بضع جمله شرطيه: if type image يساوي type none، يعني اذا لم يوجد هناك صوره فهذه الحاله بريك، يعني قف عن اللوبينج، يعني قف عن الحلقه التكراريه. بعدها هنا انشئ متغير اسمه image، ومن خلال مكتبه CV2 بعمل ريسايزنج، يعني اعاده تحجيم للصوره التي سبق ان انا اخذتها في السطر رقم 30، وبحدد ابعادها ابعاد ثابته بالبعد ويتس العرض والبعد هايت اللي انا سبق حددتهم في السطر 7 و8. بعدها هنا باخد كوبي من الصوره هنا، فبكتب image.copy واضعها في المتغير result image، يعني الصوره الناتجه. بعد كده بحدد الفريم كاونتر، عداد الفريمات داخل كل مشهد هنا، فباخد الفريم كاونتر واضع له 1، يبدا هنا العد ويضيف لي 1. بعد كده بنشئ ليست قائمه اسمها كار اي دي تو ديليت، يعني رقم السياره يحذفها. طبعا هعمل هنا هذه المجموعه خاصه بارقام السيارات التي ستخرج من التراكنج، فاحاول احذفها. هنا انشئ حلقه تكراريه باستخدام فور كار اي دي في مجموعه الكار تراكر دوت كيز. عندي مجموعه الكار تراكر هنا، احاول ان انا اعمل لوبينج داخلها لكي اعمل تتبع للسيارات. بعد كده بستخدم التراكنج كواليتي اللي هي جوده التتبع، فبستخدم الكار تراكر المجموعه اللي انا سابق حددتها ووضعت داخلها الكار اي دي، واعمل ابديت للايمج للصوره اللي انا بلتقطها في السطر رقم 33، ومن خلالها بحدد التراكنج كواليتي. بعد كده اعطي جمله شرطيه: if tracking quality اقل من 7، يعني ان وجدت جوده التتبع اقل من 7، اذا car ID to delete append car ID، اذا ضم رقم السياره للمجموعه التي سيتم حذفها. بعد كده هنا for car ID in car ID to delete بعمل هنا
لوبينج داخل الكار اي دي تو ديليت داخل عدد البنود الموجودة داخل هذه المجموعة، وبقوم بعمليات الحذف. فبطبع هنا رسائل واكتب هنا برنت اطبع ريموفينج كار اي دي، بحذف رقم السيارة وبحول الكار اي دي هنا الى سترينج لان بدعها داخل مسج نصية وبحذفها من الليست اوف تراكرز. بعد كده بكتب هنا برنت ريموفينج كار اي دي، احذف رقم السيارة، وايضا بحول هنا سترينج لكار اي دي داخل الرسالة النصية، وبكتب هنا بحذفها من البريفيوس لوكيشن من اللوكيشن السابق، وهنعرض دلوقتي اللوكيشن 1 واللوكيشن 2. بعد كده ريموف الكار اي دي ايضا من الكارنت تراكرز من التتبع الحالي. بعد كده بحدد هنا في الكار تراكر بعمل بوب، بحذف الكار اي دي هنا من مجموعة الكار تراكر، وايضا بحذفها من الكار لوكيشن دوت بوب من هذه المجموعة، بحذفها من اللوكيشن 1، وايضا بحذفها من الكار لوكيشن 2 ايضا. وبعدها هنا ببدأ بجملة شرطية هنا if not frame counter %10، يعني إذ لم تكن الفريم كاونتر من الأرقام التي تقبل القسمة على 10، إذن هنا بنحول الصورة الايمج اللي أنا سبق أخدتها في السطر رقم 33، بحول الباك جراوند تو جراي إلى لون رمادي حتى يسهل تحديد الايمج الخاصة بالسيارة وعمل ديتكشن لها. وهنا بحول طبعا الكونفرت كلر، هنا الميثود دي بتحول الباك جراوند كلر تو جراي. بعدها هنا كارز السيارات بعمل كاسكيد لها هنا، وبعمل ديتكتنج لمالتي سكيل يعني على مستويات متعدده، بعمل ديتكتنج للصوره الرماديه اللي انا سبق ذكرتها في السطر رقم 51. وهنا طبعا بعمل سكيل فاكتور هنا 1.1، وبحدد المينيمم نيبرز يعني الاشياء المتجاوره هنا بعدد 13 اوبجكت، وهنا ال 18 دي رقم الفلاج. وبعد كده بحدد هنا المينيمم سايز ب 24 والماكسيمم سايز هنا ايضا ب 24 للسكيل اللي سوف يلتقطوا من الصوره الجراي. بعد كده بنعمل حلقه تكراريه باستخدام فور، وبستخدم هنا المتغير كارز كما ذكرت، واحصل منه على الابعاد اندرسكور اكس واندرسكور واي واندرسكور دبليو واندرسكور اتش لهذه الابعاد الاربعه. في الخطوه اللي بعد كده بحول اندرسكور اكس من هذا النوع الى انتجر الى نوع انتجر، وبحفظه داخل متغير اكس، وكذلك لاندرسكور واي، وكذلك بالنسبه لاندرسكور دبليو واندرسكور اتش. بعدها هنا بحدد اكس بار، عندي اخد قيمه اكس واضف اليها منتصف المسافه في الويتس في العرض، وايضا احدد هنا واي بار ان انا باخد القيمه واي واحدد اليها منتصف المسافه في الاحداثي هايت الارتفاع. بعدها هنا برسم مستطيل ريكتانجل للريزلتد ايمج في الصوره اللي تم استنتاجها او الصوره اللي تم عملها في الخطوه رقم 34، وببدا هنا بدايه رسم المستطيل من عند الاحداثي النقطه اكس وواي، وبضيف لاكس هنا الويتس العرض، وبضيف لواي هنا الهايت ده الاند بوينت اللي بالنسبه للريكتانجل. وهنا بحدد الريكتانجل كلر باللون الاحمر اللي انا سابق حددته في الخطوه رقم 17 هنا باللون الاحمر. بعد كده بحدد السكنس الخاص بهذا المستطيل. بعده هنا بحدد هنا الماتش كار اي دي في هذا المتغير بنان لانه لا يوجد قيمه. بعد كده بعمل حلقه تكراريه فور كار اي دي ان كار تراكر دوت كايز، ان انا بعمل حلقه تكراريه داخل مجموعه الكار تراكر، ومن خلالها بحدد التراكد بوزيشنز. فبحصل على التراكد بوزيشنز من خلال كار تراكر، واضع بداخلها الكار اي دي رقم السياره، واستدعي هنا اعمل كولينج للميثود جيت بوزيشنز، يعني هات لي موضع السياره على الفريم. فهنا بحصل على الليفت مكانها من على الليفت، وده هيمثل التراكد اكس القيمه او احداثي اكس. وهنا سأحصل على القيمة توب من التراكد بوزيشن وسأضعها داخل متغير تراكد واي، وأيضا سأحصل على التراكد بوزيشن ويتس وسأضعها داخل تراكد ويتس، وأيضا سأحصل على التراكد بوزيشن هايت الارتفاع وأضعه داخل متغير تي اتش اي تراكد هايت. وبعدها هنا
احصل على التراكد اكس بار، يعني اكس بار المتوسطه اللي بيتم تتبعها، وده حاصل جمع التراكد اكس يعني القيمه من ناحيه الليفت، واضف اليها منتصف المسافه في التراكد ويدز، وكذلك للتراكد اكس بار تراكد، وكذلك بالنسبه للتراكد واي بار بيساوي التراكد واي واضف اليها منتصف المسافه في الارتفاع اللي هو تراكد هايت. بعدها هنا انشئ داله شرطيه اذا وجدت الاكس بار اي اكس بار في المنتصف اكبر من التراكد اكس واقل من التراكد اكس مضروبه في تراكد ويدز، وكذلك اذا وجدت واي بار اكبر من التراكد واي واقل من التراكد واي بلس تراكد اتش، وكذلك اذا وجدت اكس بار اكبر من اكس، اذا وجدت تراكد اكس بار اكبر من او يساوي اكس واقل من او يساوي الاكس بلس ويدز، وكذلك اذا وجدت التراكد واي بار اكبر من او تساوي واي واقل من او تساوي قيمه واي مضاف اليها لهايت الارتفاع. في هذه الحاله هات الماتش كار اي دي هذا المتغير واسند اليه قيمه الكار اي دي رقم السياره، وبعدها هنا اف ماتش كار اي دي از نون، اذا كانت المتغير ماتش كار اي دي ليس يوجد بداخله قيمه، فاذا هنا print creating new tracker، اطبع لي رساله ان انا هعمل تراكنج جديد واضع بداخله الكارنت كار اي دي واحوله سترينج هنا، لان هنا هطبع رساله نصيه. بعدها هنا تراكر بيساوي دوت دي، تراكر بيساوي دي لايبراري، وهذه المكتبه طبعا بيتم تثبيتها من داخل الفيجوال سي بلس بلس، وطبعا هذه المكتبه لا تستطيع استخدامها الا بعد تثبيت الفيجوال سي بلس بلس كتول هتستخدمها ان شاء الله. طبعا هذه الداله ساترك لك رابط دوكيومنت يوضح بنستخدمها ليه ومهمتها ايه هنا. طبعا هي مهمتها ان هي بتعمل تتبع للسياره البوزيشن الخاص بها من صوره الى اخرى او من فريم الى اخر. طبعا الفيديو عباره عن مجموعه من الفريمات، هذه الداله طبعا بتقوم بعمل كبير جدا جدا، وهو تتبع الفريم او الريكتانجل الخاص بصوره السياره من فريم الى اخر. طبعا ده موضوع كبير جدا. هنا بحدد للتراكر هنا ابدا ستارت تراكنج، ابدا عمليه التتبع على الايمج الصوره، وبحدد له هنا الريكتانجل، فبستخدم هنا الميثود ريكتانجل من دي لايبراري واحدد له الابعاد هنا اكس وواي واكس بلس ويدث والواي بلس هايت، وهذه الابعاد سيتم عمل تريسنج لها او تراكنج لها من فريم الى اخر. بعد كده كار تراكر، هنا مجموعه الكار تراكر هنا بضيف لها الكرنت كار اي دي، وطبعا بتاخد القيمه هنا من التراكر، القيمه اللي هاخدها من التراكر هنا هيضاع طبعا في الكار تراكر في الكرنت اي دي. بعد كده الكار لوكيشن 1 ايضا هياخد الابعاد اكس وواي ودبليو واتش، بياخد الابعاد دي وبيضعها في الكار لوكيشن 1 في هذه المجموعه، وكذلك هنا الكارنت كار اي دي هياخد الكارنت كار اي دي ويضيف لها 1. بعد كده بنعمل حلقه تكراريه بالنسبه لارقام السيارات اللي داخل كار تراكر دوت كيز، وهنا بنحاول نعمل تتبع للبوزيشنز، بننشئ متغير اسمه تراكد بوزيشنز بيساوي كار تراكر كار اي دي دوت جيت بوزيشن، هات لي موضع السياره. من خلال موضع السياره هنا بحدد هنا التراكد بوزيشن من ناحيه اليسار من ناحيه الليفت واضعه في المتغير تي اكس، وكذلك من ناحيه التوب الاعلى فاحوله انتجر واضعه داخل المتغير تي واي اي تراكد واي، وكذلك هنا الويدث فاشوف هنا التراكد بوزيشن دوت ويدث واضعه داخل التراكد ويدث تي دبليو، وبعدها احدد الهايت التراكد بوزيشن دوت هايت واضعه داخل المتغير تي اتش اي تراكد هايت. بعدها هنا برسم مستطيل من مكتبه CV2 ريكتانجل على الريزلت ايمج، وبحدد هنا نقطه البدايه واحدد هنا الاند بوينت هنا بالنسبه لهذا المستطيل، واضع هنا اللون هنا لونه اخضر هنا، طبعا سبق ان انا حددت اللون الاخضر هنا في السطر رقم 18. بعد كده بحدد السيكنس هنا سمك الخط. بعد كده اتي الى مرحله سبيد استيميشن تقدير السرعه، فبستخدم هنا الكار لوكيشن 1 الكار اي دي واضع بداخلها هذه القيم التراكد اكس والتراكد واي والتراكد ويدث والتراكد هاي.
بعد كده بحدد الاند تايم بيساوي تايم دوت تايم. هنا بيلتقط الوقت بعد عمليه التتبع. طبعا الوقت في بدايه عمليه التتبع وضعته هنا في المتغير ستارت تايم هنا، لكن اند تايم هياخد الوقت بعد عمليه التتبع. بعد كده if not اذ لم تجد الاند تايم يساوي الستارت تايم، يعني ان لم يكن الاند تايم والستارت تايم هما نفسهما بنفس الرقم، اعمل للعمليه الحسابيه التاليه الفريم بير سكند بيساوي 1 على حاصل طرح الاند تايم من الستارت تايم. طبعا انا بحاول اتجنب القسمه على صفر باستخدام هذه الجمله الشرطيه ان لم يكن الاند تايم بيساوي الستارت تايم، لان هنا طبعا لو الاند تايم بيساوي الستارت تايم اذا القيمتين هيكونوا متساويين، حاصل طرحهم هيكون صفر، فهنا هيديني ايرور لو تم القسمه على 0. بعد كده for i in car location 1 دوت كيز بالنسبه لكل ايتم داخل مجموعه الكار لوكيشن 1 قوم بعمل التالي الفريم كاونتر يقبل القسمة على 1. إذا وجدت هنا الفريم كاونتر يقبل القسمة على 1 إذن هنا حدد لي الأبعاد x1 و y1 و w1 و h1 من الكار لوكيشن 1 من خلال المجموعة الأولى، وأيضا هنا حدد x2 y2 و w2 و h2 من الكار لوكيشن 2 من كل بند داخل هذه المجموعة. وبعدها هنا بحاول أجيب x2 y2 و w2 و h2 الموجودة في الكار لوكيشن 2 وأضعها داخل الكار لوكيشن 1. بعد هنا بحاول هنا أعمل جملة شرطية if x1 و y1 و w1 و h1 لا يساوي x2 y2 و w2 و h2 إذا يوجد هناك مسافة تم التقاطها. في هذه الحالة نحدد السبيد لكل سيارة، فهنا بستخدم f speed لكل ايتم، لو يعني السرعه لكل بند بتساوي none او السبيد هنا بتساوي 0 وواي واحد هنا اكبر من او تساوي 100 واقل من 700. طبعا هتقول لي اخترت الارقام دي ازاي؟ هنا بختار اعمل تركيز فوكس هنا عند البكسلات على الاحداث واي الارتفاع، يعني في المنطقه التي يوجد بها سيارات. يعني مثلا الشارع موجود داخل منطقة بها سكان وأشجار، بشوف المنطقة اللي بيوجد فيها سيارات أو حركة مرورية فبحددها هنا من على البكسلات. يعني نفرض هنا ال 100 بكسل الأولى من فوق بيوجد بها أشجار فليس هناك داعي لالتقاطها، وبعد ال 700 بكسل ده بيوجد مثلا شيء آخر لا يهمني في التقاطه. هنا طبعا بتحدد هنا الفوكس عندك على حسب المنطقة اللي فيها حركة مرور. بعد كده هنا بحدد السبيد اي، بستخدم دالة استيميت سبيد وهذه هي الدالة. طبعا هذه الدالة بتاخد البارامتر الأول لوكيشن 1 والبارامتر الثاني لوكيشن 2. بأدخل لها طبعا هنا اللوكيشن 1 واللوكيشن 2 على أساس بارامترات المطلوبة لتحديد السبيد من خلالها. بعد كده هنا اف سبيد لو وجدت السرعة لا تساوي نون، يعني إذا تم التقاط سرعة وكانت واي أكبر من 180 وأيضا يمكنك تغيير 180 إلى قيمة أكثر من ذلك أو أقل من ذلك، ده بيرجع على حسب الفوكس عندك. بعد كده ضع بوت تكست على الريزلت ايمج، ضع نص على الصورة. طبعا هنضع هنا السرعة على المربع الخاص بالسيارة اللي بيتم التقاط السرعة لها، فبنحدد هنا السترينج، بنحول هنا السبيد 1، بنحول هنا السبيد السرعة لانتجر، وبنحول انتجر الى سترينج لان انا هنا بطبع نص على الصورة وبضيف اليه km/hr يعني كيلومتر في الساعة. وبعدها هنا بحدد مكان وضع هذا النص، طبعا بضعه هنا على x1 واضيف اليه منتصف العرض، وايضا بضعه على الاحداث الارتفاع هنا الواي واطرح منه 5، وبعدين احدد هنا نوع الخط هنا، وبعد نوع الخط بحدد هنا السكيل الفونت سكيل، وبحدد هنا اللون الخاص بالخط. طبعا هنا اللون هيكون ابيض، وبعد كده بحدد سيكنس السمك. بعد كده بعرض الصورة وبكتب هنا العنوان ريزلت النتيجة. طبعا بستخدم هنا ريزلت ايمج الصورة وبعرضها على الفريم. بعد كده FCV2 with K، إذا وجدت هنا تم الضغط على مفتاح اسكيب في هذه الحالة اعمل بريك يعني قف عن اللوبينج. بعد بريك اغلق النوافذ المفتوحة، بكتب CV2 destroy all windows يعني اغلق كل النوافذ، وبعدها هنا
أعطي شرط اف ن بيساوي مين، أي الموديل الرئيسي. في هذه الحالة استدعي track multiple objectives، أي هذه الدالة الرئيسية، وقم بتنفيذ هذه الأكواد. نضغط رن لكي نرى النتيجة. هنا كما نرى فتح ملف الفيديو وقام بتتبع حركة السيارة. طبعا اللي باللون الأحمر ده التتبع اللي موجود من ملف ال XML، أما باللون الأخضر ده التراكد بوزيشنز اللي بنحاول نلتقطها، وبيعمل هنا ماتشنج وبيكتب على كل صورة سرعة كل سيارة. طبعا هنا نلاحظ في الفريمات بيتم عرضها ببطء شديد جدا جدا، ولذلك يجب ان احنا نقلل من قيمة الفريمات على حسب التكنولوجيا اللي انا بستخدمها والسرعة اللي انا بيتم عرض بها الفريمات عندي على الجهاز، لكي يتم تقدير السرعة الصحيحة. طبعا هنا عمليات التقدير دي طبعا هضغط على اسكيب اولا، نضغط على مفتاح اسكيب. هنا طبعا على ما استجاب لمفتاح اسكيب، لان طبعا بيقوم بعمليات كتيره جدا، حسابات كتيره. هذه القيم ان شاء الله حضرتك بتغيرها، وايضا بتغير من الويتس، وبتغير من الهايت، وبتغير من البي بي ام اللي هو بيكسلز بير متر، وايضا بتغير من الفريمات بير سكند. وطبعا شفنا الفريمات بيتم تحريكها ببطء جدا لان بيقوم بعمليات كثيره جدا في الخلفيه. وايضا هتقدر تغير من المعامل الخاص بالسرعة لكي يتم ضبط السرعة بطريقة دقيقة جدا جدا من خلال تجربة عملية لسيارة بتسير بسرعة معينة. هقسمها على الديستنس في الديستنس بير مترز، يعني المسافة بالمتر، على الفريم بير سكند هقسمها، يعني هشوف السرعة الموجودة سيارة في الحقيقة في الشارع بتتصور عبر الكاميرا، وبعدين هقسمها على حاصل ضرب الدي مترز في الفريم بير سكند، يديني رقم. هذا الرقم سأضعه هنا بدلا من 8، يعني هذا الرقم ممكن يتغير على حسب النسبة اللي ستحصل عليها من حاصل قسمة سرعة السيارة على هذين المعاملين. إن شاء الله سأترك لك هذا الكود في رابط الفيديو، وأيضا به ملف file.xml وملف الترافيك دوت ام بي 4 وايضا ملفات اخرى، وساترك لك روابط بتشرح داله دي لايبراري وكيفيه استخدامها، لان تعتبر هذه الداله بتقوم بدور كبير جدا جدا في تتبع الصور هنا، او تتبع البوزيشن الخاص بسيارات على الفريمات من فريم الى اخر. طبعا كل فريم يعتبر منفصل عن الاخر، فبالتالي هذه الداله بتقوم بدور مهم جدا في تتبع هذه السيارة، ومن خلالها بنقدر نحسب مقدار التباعد في المسافة من الفريم إلى آخر. ومن هذا التباعد طبعا بنحصل على نحسب السرعة حسب المعادلات اللي احنا كتبناها هنا في الدالة estimate speed. إن شاء الله ستجد الروابط والريفرنسز كلها في فيديو ديسكريبشن، ممكن من خلالها تحصل على مزيد أكثر من المعلومات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.